السلام عليكم اخواني متابعينا الاعزاء. اليوم عندنا هذا بيت مساحة 100 متر، هاي امام انظاركم. كملناه عمل ارضية بورسلين وجدران سيراميك، وهسه راح ندخل للداخل ونراويكم العمل. صلى الله على محمد وآل محمد. اخوان، عندنا هاي الطارمة هسه حاليا خلينا لها هاي حديقة. هاي عندنا واجهة سيراميك امام انظاركم، شبابيك كوبلن حجر، هاي كوبلنات حجر. طبعا الواجهة طابق واحد اشتغلنا لها سيراميك مع الجدران الخارجية. هاي عندنا صحية، تواليت خارجية، هاي أرضيتها وهاي جدران. هاي عندنا هناك فتحة مال قلانة مال غاز، وهاي عندنا الداخل. اخوان، المساحة 10 في 10، العرصة مربعة. هذا عندنا استقبال 3.25 في 5، وهاي سوينا له ديكور مال بلازما، كوبلين وإزارة، وهذا سيراميك إيراني عمل مادة الجلو، وهاي الأرضية بورسلين شركة الخاتون. هاي عندنا صالة ضيوف، طبعا مفتوحة على الاستقبال، هم سوينا له واجهة مال بلازما أمام أنظاركم، والأرضية بورسلين. هاي عندنا هنا جوا بالداخل مطبخ بارد. هذا المطبخ سيراميك هندي جدران، وهاي واجهة الدرج غير لون، لون حجري يعني سيراميك حجري. هذا طبعا راح يلبخوه بياض، الصفحة مال الدرج بياض. قلت له خلي اسوي لك اياها جام مزجج، قال لا اخوي اريدها بياض. هذه عندنا غرفة نوم 5 طول والعرض 3.25، أزارة 120 سيراميك هندي، والأرضية بورسلين شركة الخاتم. هنا عندنا هذا سوينا له هي هو منور يعني، بس هو راح يخليه مطبخ حار. هم غنفنا له هي سيراميك، هاي سيراميك زاد عندنا ألوان خلينا له هي، هاي أمام منظركم. وهاي الساقية مال الأمطار. هنا عندنا حمام بالداخل، هذا حمام طول الحمام 2.25 متر والعرض 1.5 متر. طبعا هاي الخارطة تفيد العدة، عدة 100 متر، مساحة 100 متر. هاي الخارطة كلش حلوة ومفتوحة. هاي قواطع سوينا لها بورسلين، قواطع البيبان. هذا درج بايات 3 سنتيم، درج بايات إيراني ميناتور. هاي الدرجة قياساته مضبوطة. خلينا نصعد هسه للطابق الثاني. هاي عندنا الطابق الثاني، هاي الصالة. طبعا صالة طولها 5 أمتار وعرضها 4. زارة هاي الصغيرة 10 سنتيم. وهذا عندنا حمام، الواجهة مالته سيراميك، وهذا أمام أنظاركم الحمام. هاي الأرضية مالته سيراميك إيراني. طبعا اخوان السيفونات هسه راح نركبهم لأن كنا نشربت بالبيت. الطابق الثاني يحتوي على غرفتين. هاي طبعا العتب مال البيبان الفوق. هاي غرفة 5 في 3.25، هاي الغرفة 5 في 3.25، سيراميك هندي والأرضية بورسلين. هاي الغرفة الثانية 5.5 في 3.25. وهذا الدرج مال الطابق الثاني هم نفس طبعا البايات الإيراني، 3 سنتيم ارتفاع الباية 3 سنتيم والعرض متر. هذا أمام أنظاركم. نصعد للبيتونة. هاي إخوان البيتونة قدامكم. طبعا البيتونه راد الابياض ينزل لجوا، قلنا له خلينا نسوي لك الازاره هاي 10 سنتيم، قال لا ما اريد، اريد ابياض ينزل لجوا. هاي قدامكم هذا الديكور مال درج. هاي امام انظاركم العمل اخواني. طبعا الدرج كله ارتفاع واحد قسمناه له اياه. وهاي العتب مال الباب سولفت لكم عليها على مود قص يصير كل غرفة وغرفتها. هاي الدرجات مال الطابق الاول. هذا المطبخ مثل ما قلت لكم. اخوان عملنا سيراميك جدران وارضيه بكل انواعها، مرمر، بورسلين، كاشي. وهاي عندنا الواجهة. ان شاء الله العمل ينال اعجاب الجميع. مع تحيات اخوكم وخادمكم امجد الفتلاوي. اي استفسار اخواني، اي استفسار بالتعليقات قولوا لنا بيه واحنا نجاوبكم عليه.